السلام عليكم خوتي المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين وليداتكم؟ نتمناوكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، شكرا لكم وتحياتي لكم. نتمناوكم الحباب تخليو لنا التعاليق ديالكم زوينة والتعاليق ديالكم، كثروا لنا من اللايكات اللايكات اللايكات. قلت لهم تعاليق مقلوبه. ديروا لنا التعاليق بزاف واللايكات بزاف وال partage بزاف، وشكرا لكم. وهذيك القناة القديمة راه تحبسات ليا، ما بقاتش خدامه، وعاوتاني فتحنا قناة اخرى. نتمنىكم تدعمونا فيها الحباب، الله يسهل عليكم وشكرا لكم، وانتم معنا ان شاء الله. رشيد، اش كدير هنايا؟ راسي رشيد، اش كدير هنايا؟ كاع نهار انت مخبي في هاد الكوري هنايا في هاد الدخدخ، اش ساري دير؟ هاد الكوري هذا. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانين؟ صحتكم مزيانه؟ كي دايرين مع شي برد ومع شي شتا؟ راه صبات الشتا ان شاء الله، الحمد لله والشكر لله، الله الا الخيرات ربي ان شاء الله طاح. اش كدير؟ المهم الخوت، انا هاد القصدير هذا راه عيان شويه، شوفوا راه كاع مثقوب. واحد التبينه جامع البهيمات، شوية ديال التبن جامع البهيمات، طاحت عليه القطرة من هنايا. كاع سرد لي راشد التبن، راه كلهم هاد التبينه سردت كلها، الخمسة الخيشات كلهم سردوا، قول 6 ولا 7. المهم هذاك الشيء ما عرفنا شنو فيه. هذيك تاكو تبن، تاكو تبن مغطي تما. دابا غادي نحكموا ان نسوسوهم ملي بان الحال ان شاء الله. غنسوسهم برا، نفرش لهم واحد ال bâche ونسوسهم، وعاد نحيد منهم العيانه ونعمر اللي هي باقا مزيانه. راهم فزقوا. ها انت عايز اللي قلت لك. دابا ليك غادا تطوق. دابا يقيسوا الماء صافي صافي كيخسر صافي. الرجال عقلهم في التبنان، ناري خسر لهم التبن، خسر لهم كلشي صافي. ودخلت هنا الراقب وراه مرة راب عاوتاني، راب من اللور. هذاك كوري الخوت راه راب من تما، شفتوه؟ بقات سميت الكوري، ما كاين لا كوري لا والو، سميت كوري. فران والكانون. ماشي هادشي ديال التبن خاصوش يكون هنايا عزيز. خصو يخرج يتغطى بشي ميك على برا ويبقى دايما الحال. قلت يشري لي ميكا يتجمع الطوبه، كاين الطوبه وكاين شي حوايج هنايا. دخدخ هايشر والضيقه الخوت، هانتوما الضيق. تقول نجيب واحد القرعة ديال، نجيب واحد البرميل تاع المازوت ولا تاع l'essence، نخويه هنا ونزيد البريكه ونخرج. والله تا قاعد شي تهنا من الدخدخ هذا. ناري ناري ناري، والله ما خدام هادشي. هو اللي مرضني انا. ناموسيه حاجة تجمع خنشه، تجمع شو الناموسيه ديالنا، شو تجمع الشلخه بحال هادي، تجمع التخربيقه. تتصيب كوري عمر باش عمر بالتخربيق بالزبل هذا، حاشا وجوهكم. هذا الزبل هذا فيها التبل زوينة، داكشي الاخر الهايشر ما معمر الدنيا. ايوا الحباب هادشي اللي كاين. علاش الخوت؟ نتمنى الخير ان شاء الله. واحد يصيب المهم اي حاجة في الدار ما بقات صالحه، sac، جاكيطه، سروال، صباط، العافية، خنشه، شي لعيبة ما بقات صالحه، العافية صافي. العافية اللي كتحيد هادشي. لا هادشي ديال تربي الكبده على الاشياء ما هذاك شنو عاوتاني تم شوية ديال الربيع باش تعطيه الخربوشات. نعطيه الخربوشه، خربوشه وخربوش. هذا ما يخدمش لك سيبور. ضحك عليا ياك. ها انتم الخو. قال لك هذا ديريه، ها هو عنده رجلين دابا. هذا كان في، قال لك ديريه سيبوره وشوف دابا. هذا كان ديال البارابور واقيلا كيلصق في البار. خلى لا يشري انا سيبوره جديدة، قال لك ديري هذا سيبوره ديال البارابور. هذا هو عنده رجلين وعنده الفيسات. يعني التليفون فين تروح ليه؟ يعني كان كيلصق في شي فرصاطه الفوق، هذا الفوق في السطح ولا في شي بورتما ديال شي واحد، وكيوحل فيه الطبسيل هنا ديال البارابور. واي عرفنا ديال البارابور. دابا هذا عنده رجلين علاش يوقف؟ ها هو. ودابا قلتي لي ديري التيا نصنعوا ليها شي رويس هنايا روسنا، وراه خاصها تكون طويلة. طويلة؟ ايه هذا ما طويلش شو يدير. المهم نجيبو شي حيد راشد تشري لي سيبوره، سيبوره جديدة وصافي. هادشي ما خدامش. على الدعم ديالكم. وما تنسوناش من ال partage ومن ال j'aime، الله يسهل عليكم. وشكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. دابا ما غادي بهداك الشيء. المهم انا غادي نمشي نعطي الخربوشات. ويا هذاك انا كنوجه لهاد الفيديو الرشيد، الا شتي هاد الفيديو راه غادا تولد لينا المعزه وغادا نسميو على خربوشه، غنسميو على خربوش وخربوشه. هاديش معزتنا تبارك الله راه كتولد ثلاثة، تبارك الله تبارك الله، قولوا ما شاء الله. راه غنسميو ثلاثة الخرابش ثلاثة الخربوشات. شوف جمعنا الماء ديال الشتا وخوا. كانت الشتا تصب يلاه صحات. ها رشيد، هما خربوشات. دير لي ما في شي حاجة، دير لي في شي حاجة. انتوما الخوت الفراخ اللومه انت كتقوي لي ما رشيد. خسروا في هاد الجديان الصغار ما ياكلوش مزيان. خرابيش راه مزيان، هذه مزيان راهم كياكلوا فيها. بغينا هما شوية ينشفوا، شوية ينشفوا مع الحال بارد شوية، رطب الجو رطب، بغينا هما ينشفوا. والعب ومال واش قندوها اشتي زكريا وفرة. تعالى زكريا تعالى. دابا فرا بارك كتسخن. خلي متوشش كي الحل وفكوك، خلي تنجيلي. الناس كتصور فيديو مع الصباح، حنا حتى العشية عاد بدينا نصوروا فيديو. انتم اخواتاتي الفران طاح ليا عاوتاني، تبلطتو يا مسو طاح، صبات عليه الشتا طيحت لي الغيس. تايبان الحال نصاوبو. نتوما الجو كيفاش داير تبارك الله ما شاء الله على الزرع. هاد القنت كامل كيلو الدجاج احصد فيه بحال البهايم. شوفوا بعض هادشي دجاجه، واخا ما بقى دجاجه سميت دجاج. هي كاينه بيضة، كاينه بعدا هاد البيضة هادي، هاي باش نطيبها لزكريا. شو عاد هذا نشوفو السيرة دي واش كديري؟ سيرة تسخني. ودادا ودادا سيرة تسخني. فين مشى زكريا؟ هاي تعالى. ورشيد غادي يشعل لينا العافية. عرفت شو راه كاين واحد البرد، واحد البرد ما نعاودش لكم يا الحباب، والثلج الله يستر، كون يطيح عندنا الثلج. بسم الله. تصحت مالك هو؟ خاصنا الخوت، خاصنا نعيشو الاجواء ديال الليالي. الليالي ما عاد شحال بقى ليها تخرج. ماشي يا الربيع وحنا لابسين نصكم، لا خاصك واحد خاصك بحال في هاد الليالي خاصك تجرب، خاصك تدوز، خاصك تكسى بزاف، خاصك يقتلك البرد، خاصك تسخن، خاصك تلبس جواكت وما يكفاوش. ما يكفوكش، خاصك تلبس باش تعيش الليالي ديال بصح. وفي الصهد عاوتاني خاص الحرارة باش تعيش عاوتاني الصمايم. تسمى راك دوزتي الصيف. ودوزتي الليالي. ما شتيش لو بقيتي بارك بلا حوايج جالس في الكسا تموت بالسمر. لا بالعكس، اي هذاك السمر هو اللي يخليك تحارب. تعيش في الصمايم. هذاك راه ما يبغيش يشعل لك، راه دير شي ميكا دير. راه يشعل، خاصو عا يهديه. ما بغاش تشعل. هذا هو خاص البرد هي العافية، خاص هو البرد. شام ريحة الشتاء. هادشي بارد هادشي. المهم نبقاو معاها تتشعل، عاد تتشعل، نبقاو معاها تتشعل ان شاء الله باذن الله. اللي يبغي الله تشعل تتشعل. اي والله ما باغا تشعلوه. هاكي العافية أخيرا شعلت. وأخيرا العافية شعلات وباقة باقة. خاصها دابا خاصك دير لها شي ميكا راشي. دير لها شي ميكا. الله. ميكا برا. نكب عليها الماء. ويلي. المحروق. ما شعلاش ويلي. حنا غنشوفو على الله، حنا نجربو. دوك تحرقنا. حنا نجربو، ما عندناش خاص. لا كان فيه. واش فيه هو كاع. ايه والله الا شعلات. ايه والله الا شعلتها. سبحان الله. غادي نجيب لك واحد البوطيزه ديال زيت المحروق. والله جيبها لجيت انا راه نبغي نشعل العافية، كنتمحن بزاف. حايد صافي بارك، خلي شوية مرة اخرى. اول مرة غنجربها بالزيت المحروق على الله. ها هو كيشعل العافية زيت المحروق، زيت المحروق كيشعل. ويا سبحان الله، هات والله الا شعلت زيت المحروقه كتشعل العافية لا ما يتمحل الانسان. ها سبحان الله. اول يلا دينا الماء، دينا الماء السخن. زكريا بعت مالو هذا. زيد زكريا تعال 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 هاك، تعال هاك. خلي قالت لك الدراري صغار ما خصكش تبينيهم. هانتوما خوتي دابا راه غندخلو مويه نردوها تسخن. قلت لك صاوب ليا علاقل هذا ما صاوبتيش. دوك نشريو بورما حنا نلوحو هذاك الشيء. الدخاخنه يا رب الشباب ديالي، شكرا لكم، الله يخليكم لينا وتبارك الله عليكم. تعالوا معايا الدنيا شعلت العافية. ها الله الا شعلت والعرعار ما يطفاش. وحنا دابا ردينا مويه باش نتوضاو ان شاء الله وباش نغسلو، مويه سخونة. الله يخليكم لينا وشكرا لكم، والله يخليكم لينا والله يسهل عليكم يا ربي ويعطيكم ما كتمناو. عرفتوا الدخان وانا راسي ضارني، نخلع الشكوى الله نخلع عليكم ليه من يامس هو ضارني راسي قتلني والدخان. يلا شكرا لكم وتحياتي لكم. يا سلام عليكم اخياتي العزاز، وكنبغيوكم بزاف بزاف. ما بغاناش نطولوا معاكم الفيديو بزاف حيت خصناش نطولوا الفيديو دابا.